السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المستمعون الكرام. زرنا اليوم قبيل الإفطار هذا النهر الفائض. أنتم ترون هذا منظر جميل، هذا منظر خلاب. وأنا بنفسي ومعي بعض الإخوة نحن نزلنا في هذا النهر واغتسلنا، وكنا بين الماء وفي الماء وتحت الماء، ولكن طبعا لم كنا نشرب، يعني لم يكن يجوز أن تصل حتى قطرة من الماء إلى فمنا، يعني داخل الفم. وهذا من بركة الصوم، وهذا من إخلاصنا لله تبارك وتعالى. ولذلك الله سبحانه وتعالى بنفسه هو جزاء للصائم عن صومه. فالله سبحانه وتعالى يتقبل صيامنا وقيامنا ويوفقنا لما يحب ويرضى. وأخيرا أنا أسألكم يعني وأرجوكم، عساكم طيبين جميعا، وأسألكم عن أحوالكم، أخبروني بفضلكم عن أحوالكم وعن أموركم وعن أشغالكم. أنا بنفسي أنا أشتغل بوظيفتي، يعني فأكثر اليوم يعني تستهلك أو يستهلك في الوظيفة، وبعض الوقت أنا أتلو وأهيئ القرآن، أحفظ القرآن لصلاة التراويح، وثم أنا أؤم بصلاة التراويح. وأنا أركز أو يعني أحاول أن أبذل ما يتهيأ لي أو ما يتيسر لي من الوقت في طاعة الله تعالى، وفي ذكره، وفي الاستغفار، وفي تلاوة القرآن الكريم. وأنا أرجوكم جميعا، يعني واحدا أن تخبروني عن أحوالكم وعن أموركم وعن أشغالكم. ورمضان كريم ومبارك لنا ولكم، تقبل الله لنا منا ومنكم صالح الأعمال. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.